الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله بالسر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان، الشفاعة هو جلب الخير أو دفع المضرة للناس، وذلك يكون بالتوسط بين الخالق والمخلوق، أو بين المخلوق بعضهم بعض. وقد ثبتت شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن والسنة. قال الله تعالى: يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. وقال تعالى: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة، وأول من يشق عنه القبر، وأول شافع، وأول مشفع. رواه مسلم في صحيحه. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم تلا قول الله عز وجل في إبراهيم: رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني. وقول عيسى عليه السلام: إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. ثم بكى النبي صلى الله عليه وسلم ورفع يديه وقال: اللهم أمتي أمتي. فقال الله عز وجل: يا جبريل، اذهب إلى محمد وسله ما يبكيك وربك أعلم. فأتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم فسأله فأخبره: وربك أعلم. فقال: يا جبريل، اذهب إلى محمد وقل: إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. رواه مسلم في صحيحه. نعم، إن الله سيرضيه في أمته ولا يسوءه. وهذه نعمة من الله، وفضل من الله، وتكريم من الله للنبي صلى الله عليه وسلم ولأمته بأن سمح له بالشفاعة. وصفة شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم أنه يخرج من النار المؤمنين الذين قد دخلوها،
وقد ورد في حديث طويل ذكر الشفاعة، يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيه: فأستأذن على ربي في داره فيؤذن لي عليه، فإذا رأيته وقعت ساجدا فيدعني ما شاء الله أن يدعني، ثم يقول: ارفع يا محمد، سل تعطى واشفع تشفع. فيشفع النبي صلى الله عليه وسلم فيحد له حدا فيخرج من النار، ثم يعود الثانية، ثم يعود الثالثة. هكذا يشفع النبي صلى الله عليه وسلم ويخرج من النار المؤمنين الذين قد دخلوها. ثم تتوالى الشفاعات يوم القيامة: شفاعة المؤمنين، شفاعة الملائكة. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه يقول: ما منكم من أحد بأشد منا لله في استيفاء الحق للمؤمنين، يقولون: ربنا إخواننا الذين كانوا يصومون معنا ويحجون معنا ويصلون معنا، فيقال لهم: أخرجوا من النار من عرفتم، فيخرجون، فيقال لهم: ارجعوا وأخرجوا من النار من كان في قلبه مثقال دينار من خير، فيخرجون من النار من كان في قلبه مثقال دينار من خير، فيقال لهم: ارجعوا وأخرجوا من النار من كان في قلبه مثقال نصف دينار من خير، فيخرجون من النار من كان في قلبه مثقال نصف دينار من خير، ثم يقال لهم: ارجعوا وأخرجوا من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من خير، فيخرجون من النار. فيقول الله: قد شفعت الملائكة، قد شفع النبيون، وقد شفع المؤمنون، ولم يبق إلا الله. فيقبض الله قبضة من النار فيخرج من النار من لم يعمل خيرا قط، ويقال لهم: هؤلاء عتقاء الله من النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، من شروط الشفاعة يوم القيامة رضا الله تعالى عن المشفوع. قال تعالى: يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم: من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ قال: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. فيشترط التوحيد ولا يشفع للمشركين. وثانيا، رضا الله تعالى عن الشافع. قال تعالى: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر.
اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوبا والزلازل والمحن. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريعا مريعا نافعا غير ضار عاجل غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، ووصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.